الله غادي لي هضره على بالك، خلاص راني خاطب وراني راح نتزوج دوك على بالك. بالبركة عليك اللي خبرتنا وقلت لنا راني لقيت مكتوبي. هيك قلت لك راني لقيت مكتوبي من فرنسا ومن هكذا، وانا من مسيله. شفيتي عليا؟ لا والله ما عقلت، راكم بزاف تبارك الله، ربي كثرهم علينا ان شاء الله الافراح. تاع مانيش عاقلة. لا قلت لك انا درت l'annonce تاعي، وبعدك كي كملت بعثت لي واحدة من فرنسا، حكيت معاها ومنا وكلش وتفاهمنا في كلش، ودوك راه خطبها خويا، ما خطبها خويا، فهمتي؟ من ثم باه كي تجي بعد رمضان ان شاء الله نعقد عليها ونطلعوا. خوك خطبها ليك انت، انا حسبت خوك خطبها بيديها هو. لا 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 لا. صح، خوك خطب، عندك خوك في فرنسا؟ فهمتي؟ هي عندي خويا في تولوز، خطبها كشغل خلاص دوك رانا متفاهمين في كلش، دوك تفاهمنا في كلش الايامات هذه، تفاهمنا في كلش. بعد رمضان ان شاء الله نعقدوا ان شاء الله برك. صافي بعد رمضان هي تهود مع خوك البلاد. ايوه. هيا بالبركة عليك، هذا خبر ان شاء الله، ونديروا حفلة صغيرة. زقرتي لي الخطرة اللي فاتت، اليوم ما زقرتي ليش علاه؟ لا دوك زقرت، كيفاه ما نزقرتش؟ هذه هضره. حوجي كاع كاع في فرنسا. ربي يحفظك ان شاء الله. العيد ان شاء الله ما نزغرتش خويا. ان شاء الله ان شاء الله ربي ينورك ان شاء الله، والله غير فيها الخير علينا انتينا صح. الحمد لله الحمد لله. والله غير فيها الخير، بارك الله فيك وكثر خيرك. هاني قلت لك كجديد هاني نتصل بك ان شاء الله، ان شاء الله كي نعقدوا ان شاء الله نصور لك ونبعث لك تشوفي العقد تشوفي كلش. ربي يفرحك، نفرح والله غير نفرح، ما من الناس اللي تبعنا نعطوهم امل. parce que على بالك البارح. أيوة. وحده ثاني البارح كنت على ال live، mais كنت live سمحتكم، قلت لكم رسلت لي فيديو دارت العرس وكل شيء، اليوم بارطاجيتهم في الصفحة، نقرا في les commentaires قال لك غير بالعاني. أيوة. تكذب بالعاني باش دير les vues، كيفاش عقدوا وتزوجوا في جونفي؟ لا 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 والله غير صح. انا ما لا نقول لك، انا عندي عام وانا نتبع فيك بشوية بشوية، ما حبيتش ندير l'annonce تاعي، قلت في قبل رمضان قلت والله غير نديرها اني والزهر، درتها اني والزهر، دخلت هي الوحيدة، هي اللي حكيت معاها وكلش، تفاهمنا في كلش. قالت لي خوك راه في تولوز، قالت لي قول له يجيني، جاها البلاصة والله ما نعرفها، فهمتي؟ جاها من خطبها بسم الله وكلش بال cam هكا على بالك. علام انت حاضر بال cam وخوك حاضر من هي، ça fait plaisir. هذه مكتوبة، شفت كيفاش ربي من يمد المكتوب. الحمد راك فرحان. والله الحمد لله فرحانين لداريتو. يعني الحمد لله، هاي ان شاء الله ان شاء الله بعد رمضان ان شاء الله يعني فيها خير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، الله يكمل لك بالخير و merci beaucoup، وانت ديت غير مكتوبك وربي يعطيك على حساب قلبك وكونك راجل وفحل. والله قلت والله يعني هي على بالها بلي انا راجل فحل صح، على بالها دوك، يعني عطيت لها واحد الشروط هكذا عرفتي بلي راجل صح. فهمتي؟ الله يفرحك، العقبة للباقيين ان شاء الله. والحمد لله وقان بيا والحمد لله يا ربي. ان شاء الله ان شاء الله. شنو تقول اللي راهم يتبعوا فينا، شنو تقول لهم message؟ الحمد لله. ايه ما تفقدوش الامل مني وروح، والله ما تفقدوا الامل. انا عندي عام ونص وانا نتبع في ليندا، كما كانت ندير في ال live في الفيسبوك واليوتيوب كنت نتبع فيها هكذا، والله ما تفقدوا الامل، والله ما كنتش دايرها في راسي كاع. طلعت في التيك توك ودرت l'annonce تاعي اني هكذا، والله طلعت هي الوحيدة، فهمت؟ بقيت معاها نحكي معاها نحكي معاها نحكي معاها، قالت لي شرك توسيت في مسيله، قالت لي هيا بسم الله هيا يلا ريقل كواطك اطلع ليا. صافي plaisir، هذا قبل الشباب، عقبه كاع خوتنا وخواتنا ان شاء الله ان شاء الله. ربي يفتح عليك وما ديت غير لا مكتوبك. وانا ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. تفكروني غير بالدعاء، قول الشيبانيه تاعك والشيبانيه تفكروني غير بالدعاء. والله قراهم يدعوا لك، والله قلت لها نهدرها نقول لها اسبابي ليندا، ربي اسبابي ليندا هي اللي الحمد لله. ان شاء الله يا ربي، وربي يكمل كل زوج ناويين الخير ان شاء الله. امين امين امين. شكرا بارك الله فيك، الله يفرحك، merci beaucoup اللي طلعت معنا، وان شاء الله مور تاع نستنى les photos ونسمع. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله يا ربي. اسمحي لي دقيقة ليندا، معليش ليندا ليندا واخويا اسمحي لي. الف مبروك. شفتوا faut pas واحد يقطع الرياض. تقطعوش لياس، قال لكم عام هو يتبع. نهار اللي يطلع في التيك توك خطره دارت له عنده abonné تفاهم معاه، هو من سطيف وهي من فرنسا، عنده خو في تولوز، تلاقى عرفها به، راح خطبها خوه وتفاهموا كل شيء. امور العيد راهي مهودت له هي خوه باش يعقدوا، فتحوا يعقدوا ان شاء الله ودي له الاجراءات، ما يطولش تيسيب روحه في فرنسا. مكتوبة، مكتوب، حد ما يدي حد. الانسان غير يزين نيته، انسان يزين نيته. واخويا الو يا اخي، مازلتي في ال live؟ مازلتي؟ لو كنت نتفاهم معاها ونطلعوا انا وياها كيف كيف هكذا. يا c'est bon، يا عاود اكتب لي message. هيا OK، هيا coupez من عندك. هيا OK، هيا صح، ربي يحفظك. صح، coupez coupez، ما نعرفش coupez تيك توك هذا. معليش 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 معليش، فرحان، الله يكمل له بالخير.